السلام عليكم، مرحبا بكم في جزء جديد من قصتنا. مشينا. قالت لي واش باقي كتفكر تهرب انت وجيهان؟ قلت لها ما بغيتش هاد المره نسمح في ولدي. قالت لي واخا الله يحفظ من اللي جاي وصافي. ما بقاش كيديني النعاس ولا عقلي غير مخربق. نغد ليه فايق ومشيت للحومه ديال روبيو وكنطلع عليه. بالي حاط جوج رجال قدام الباب. هذا واش من نيتو؟ واش باغي يحبس البنت؟ مشيت لعند ابراهيم الكراج، لقيتو واقف مع شي بنت. كانت هي نفس البنت ديال ديك المره اللي قلت لكم وجهها كيجيني في شكل. ديك البنت اللي كانت معاه منين طاحت في البحر. شافني قال لي اهلا انا صاحبي. مشيت سلمت عليه وسلمت عليها. هي كانت كدير فيا شي شوفات في شكل. قالت ليه المهم ابراهيم اسمح لي غنمشي ونخليك. قال لها واخا ردي البال راسك في الطريق. مشات وانا بقيت ساهي فيها. قال لي هي جمع عينيك. قلت ليه انت باقي مع هاد البنت؟ قال لي هاد البنت صاحبي راه ماشي بحال اي بنت، هادي راه في شكل. بدلات النظره ديالي لكاع البنات، وبيني وبينك راها كتعجبني بزاف وما قدرتش نقولها ليها. سميتها زينب. قلت ليه على نتوما ماشي مصاحبين؟ قال لي لا، راها غير كانت راه بيناتنا واحد لو جيست وبقينا صحاب. تخيل معايا هاد البنت بكثرة ما متواضعة كتجي حتى لعندي المحل ديالي. هي لاباس عليها دارهم خانزين فلوس، ولكن ما لقاتش معاهم السعادة. هو كيعاود لي عليها وانا ما مركزش معاه. قال لي صاحبي فين مشيتي؟ قلت ليه ابراهيم قررت نهرب انا وجيهان. قال لي واش دختي تسطيتي ولا مالك؟ باغي يقتلكم الروبيو؟ قلت ليه راه ما عندي حتى شي حل، خاصني نهربها هي وولدي. قال لي اش من ولد؟ بدا كيقلب ليا في راسي. قال لي صاحبي ياك ما جاتك السخانه؟ قلت ليه كون غير كانت السخانه راه جيهان حامله عاوتاني ومني انا. قال لي بلاتي اجي جلس واشرح لي بالتفاصيل، حيت انا ما فهمت والو. جلست وعاودت ليه كلشي. قلت لي واش انت مريض؟ البنت مزوجه ومشيتي لعندها للدار؟ قلت ليه دابا اللي وقع، خاصني نلقى الحل قبل ما يعرف الروبيو شي حاجه. قال لي الا احتاجيتيني في اي حاجه انا معاك. قلت ليه لا يخطيك شكرا. خليته ومشيت ديت با العربي للسبيطار. سولت الطبيب قال لي انا بلي نقدروا نديروا ليه يد اصطناعيه، ولكن ما يقدرش يحركها. قلت ليه صافي حتى نشوفو رد عليك. خديت ليه طاكسي ورجعته للدار. كانت نفسيته مدمره، صعيب الواحد يخسر شي حاجه من الجسد ديالو. انا وامي ميلوده كنحاولوا نواسيوه ونسيوه في داك الهم اللي عنده. داك خونا اللي ضربنا سمعنا بلي حتى هو تقطعات ليه اليد، وراه حالته حاله كامل مهرس من ضلوعه. عشيه سمعت الدقان في الباب، حليت لقيتها خالتي. دخلت فيا وسدات الباب وجراتني قدام امي ميلوده وبا العربي. قالت لي اشرح لي ديك الهضره اللي قلتي لي البارح. بقيت ساكت. امي ميلوده قالت ليها اختي علي الشيطان، خلي عليك الولد. قالت ليها انتي زدي فمك، شفتكم وليتو حنان عليه. عقلتو نهار اللي جبتوه لعندكم منين كانت عنده 5 سنين، وانتوما كتستغلوه في الطلبة وفي الشفرة وفي النصب، وعاد زيدتوه يخدم عليكم. قال لها با العربي جمعي فمك. قالت ليه ما غنسكتش. هاد الولد مشى ضحك على البنت وحملها. واش عارفين الا سقروا بيه الخبار اش غيدير؟ واش يحسب لكم غيطلقها وغيقول ليها الله يعاونك؟ راه غيقتلها ويقتل ليها عائلتها كامله. قالت لي حنا عارفين هادشي، داكشي علاش خاصك تحزمي معانا وتكوني مرا وتعاوني بنتك. حنا بغينا نهربوهم بجوج، حنا اصلا ظلمناهم. الولاد كانوا كيبغيو بعضياتهم وفارقناهم بزز، ودابا ها النتيجه، ولاو كيتلاقاو مورا ظهرنا وطاحوا في الحرام. امي ميلودة تبدلات بزاف معايا، عمرها ما كانت كتدافع عليا بهاد الطريقه، خصوصا قدام اختها. كانت ديما كطيح مني وتعايرني واخا ما نعرف شنو ندير. شداتني البكيه في ديك اللحظه. بقاو كيتغاوتو حتى مشات خالتي وفتحات الباب. انا عارف بلي هادشي اللي درت صعيب بزاف، وعاد دابا منين الروبيو دار الحراسه على جيهان ممنوع شي حد يدخل عندها، حتى من امها كيتحاسب معاها الا مشات عندها. كيف غندير باش نهربها؟ الايام بدات كدوز طايره، وانا وليت خدام في خدمتي القديمه، كنشري السلعه ونمشي للسوق ونبيعها.
غير باش نتلاها وما بقاش نفكر. جيهان كرشا غادية وكتكبر، عندها دابا 5 شهور. الروبيو مانعني باش ندخل لعندها، غير امي ميلودة اللي كتجيب ليا خبارها. قربت نحماق بالتفكير. واحد النهار تاني صونا التليفون ديال امي ميلودة، كانت شي 10 د الليل. كنا داك النهار نعسنا بكري، ما ناضتش باش تجاوب. عرفتها غتكون ناعسة وعيانة. نطت انا وخرجت، لقيتها نمرة غريبة. جاوبت قالت لي السلام، واش حمزة هذا؟ قلت لها شكون انت يا لاله؟ قالت لي انا زهور، واش عقلتي عليا؟ قلت لها اهلا لاباس عليك. قالت لي اسمح لي يا ولدي، وقيلا فيقتك من الناس. قلت لها لا عادي ماشي مشكل. واش انتي لاباس عليك؟ اشنو درتي؟ لقيتي دوك الناس؟ قالت لي راني تلاقيت مع الراجل غير بالصدفه ومشيت معاه، والحمد لله تصالحت معاهم، ولقيتهم اصلا ما حاقدينش عليا. عرفتي يا ولدي بنتهم ما شاء الله كبرات وولات زوينه بزاف كتحمق. بقيت كندير معاها الصواب وانا كنقول هادي واش من نيتها، معيطه ليا في هاد الليل باش تعاود ليا قصه حياتها. قالت لي اسمعني يا ولدي، راه دويت المالين الدار عليك وقلت لهم يشوفوا ليك شي خدمه معاهم. اشنو قلتي؟ غتخدم معاهم هنا في الفيلا، راه قريبه منكم. بقيت كنفكر في هضرتها. قلت لها في الحقيقه ما عرفتش. قالت لي غير اجي يا ولدي غيعجبك الحال، الناس الله يعمرها دار وغيتهلاو فيك. كنت باغي نعاون حتى صاحبك ولكن هما محتاجين غير الواحد. قلت لها واخا غدا ان شاء الله نجي لعندكم. ما عرفتش واش قلت لها ديك الهضره غير باش نسوسها ولا انا بصح باغي نخدم. قطعت معاها وحطيت التليفون لامي ميلوده. خاصني ضروري نهضر مع جيهان. بانت لي طريقه وحده، قلت غنعس والغد لي غنمشي نشوفها. صباح الصباح امي ميلوده ما كانش خدامه في داك النهار. شرحت ليها البلان اللي في راسي وكيفاش غنتلاقى بجيهان. ما قالتش لي لا، مشات هي لعندها وانا مشيت للدار اللي حداهم. كان الباب محلول، كنقلب على اليمين وعلى اليسار. كنت صابر هاد المده كامله غير باش ما نديرش ليها المشاكل. طلعت في الدروج كنتسلت بحال شي شفار. نيشان مشيت للسطح، ما بالي حتى شي واحد. نقصت للسطح اللي حداه، كان عالي شويه عليه، على شويه ما كنت غناكلها في رجلي. وصلت للسطح ديال روبيو، جلست لتحت باش حتى شي واحد ما يشوفني. شويه حتى بانت ليا جيهان طالعه كتجري لعندي، غير شافتني تصدمات وانا حاضي ليها غير كرشها اللي كانت كبرات. جاني واحد الاحساس في شكل. جات لعندي كتعنقني. قلت لها واش انت بخير؟ كتاكلي مزيان؟ قالت لي كيفاش غنكون مزيان وانت ما معاياش؟ هذاك الكلب كيقيس ليا في كرشي وكيقول لي بلي ولدنا راه ولدو وبلي غيخرج كيشبه ليه في كل شيء. قلت لها غير صبري عليا انا غنعتقك منه. ما قلتش لكم باللي كنا مقرين ملي غتقرب تولد جيهان غديها امها للسبيطار، حيت قايلين ليه بلي غتولد بالفتيح، عليها غيخصها تبات شي ايام تماك ومن السبيطار غنهربوها. غيجينا داكشي سهل من الدار. بقيت كنصبر فيها وكنقول لها كلشي غيكون مزيان وراني جمعت فلوس صحيحه وباقي غنمشي نخدم عند شي ناس وغنجيب فلوس كتر. شويه امي ميلوده دقات علينا، قالت لنا يلا سربي وراه دوك الرجال كيدقوا عليا بغاو يدخلوا. وقلت لهم راه كندوش الجيهان. عنقاتني وقالت لي يلا تهلا في راسك. توادعت معاها ومشات هبطات. خاصني عاوتاني نرجع منين جيت. كملت نقاز في السطوحة للديور اللي من الجهة الاخرى حتى كنقرب نحصل وكنتخبى. المهم ما خرجت من تماك حتى وليت كلي عرقان وكنهج. رجعت للدار تسنيت امي ميلودة حتى جات وعطاتني التليفون. صونيت لزهور قالت لي العنوان اللي خاصني نمشيلو. خديت الطوبيس ومشيت. ما كانش بعيد بزاف. وصلت وبقيت كنقلب على ديك الفيلا حتى بانت ليا واحد البنت خارجه منها. كانت ما غريباش عليا ديك البنت، ما شفتش وجهها مزيان حيت كانت عاطياني بالظهر. خليتها حتى مشات ومشيت كنصوني. خرجت عندي زهور كتعنق وتبوس فيا. قالت لي توحشتك بزاف ولدي، منين تفارقت معاك ديك المره وانا كنحلم بيك. بقيت كنضحك حشماتني. دخلاتني ورحبات بيا. دوك الناس كانوا ناس ديال الكرم لدرجه تستقبلوني عندهم في الصالون واخا غير غنخدم عندهم. جابت لي زهور العصير وانا مع العطش والشحفه نزلت عليه كامل. حتى بانت لي مولاة الدار جايه، كتبان من الملامح ديالها حزينه ولكن كتبزز على راسها باش تضحك في وجه الواحد. قالت لي السلام مرحبا بك ولدي. قلت لها شكرا بزاف. بقات كتسولني على راسي وكتقول لي الخدمه اللي غنولي ندير. غنولي انا المسؤول على الصخره واي حاجه احتاجتها زهور غنجيبها ليها. وداروا معايا صالير واعر بزاف مقارنه مع الخدمه الساهله اللي غندير.
شكرتها بزاف وقالت لي باش غدا غنبدا معاهم الخدمه. فرحت بزاف وخرجت في حالي، خاصني نشري شي تليفون. في داك الوقت كانوا التليفونات اللي كتقولوا ليهم نتوما عظومه غاليين بزاف، وكتلقى عائله كامله يلاه عندهم واحد في الدار. المهم مشيت خديت واحد وركبت فيه النمره، مشيت للدار وقلت لامي ميلوده وبا العربي باللي لقيت خدمه عند واحد الناس في الفيلا. ما عرفتش علاش من وجههم تبدلوا الملامح ديالهم، بحال تفكروا في شي حاجه قديمه. انا ما رديتش البال بزاف ومشيت باش نرتاح ونوجد راسي لغدا. داكشي اللي كان، مشيت ضربتها بنعسه والغد ليه فايق بكري، وجدت راسي ومشيت خديت الطوبيس. وصلت لقيت زهور يلاه فاقت، قالت لي جيتي بكري بزاف تبارك الله عليك. عطاتني ديك الليسته ديال السلعه اللي خاصني نجيب، وراتني الطوموبيل اللي خاصني نمشي نتقدا بها. عجبني الحال حيت اول مره غنسوق شي طوموبيل من نهار اللي خديت البيرمي ديالي. المهم مشيت باش نتقدا، الصراحه حتى التقضيه راها ما ساهلاش. شريت كلشي من السوبر مارشي، داكشي كان ثقيل بزاف، حطيته في الطوموبيل وانا فرحان. رجعت للفيلا عاوني العساس وزهور حتى دخلنا داكشي. منين كنت غادي الكوزينه بانت ليا ديك البنت البارح، قلت والله حتى نشوف وجهها. بقيت كنتسناها حتى دارت لعندي، دارت تصدمنا بجوج. قلت ليها زينب، جات زهور شداتني من ودني وقالت لي اولدي حمزه اش هاد البساله، راه قلت لك سير الكوزينه ماشي للصالون. بقات كضحك وقالت لي اش هاد الصدفه الزوينه. كنت خايفه من هاد الدري الجديد اللي غيخدم عندنا في الدار، ولكن منين صدقتي صاحب ابراهيم ارتاحيت. بلا ما نشعر ضحكت ليها، قالت لي زهور يلاه ولدي سربي راه باقي متابعينا بزاف الشغالات. مشيت كنكمل معاها داكشي، قلت مع راسي ابراهيم غيحسدني على هاد الخدمه. كملنا الخدمه وهبطو كيفطروا، جلست انا كنفطر مع زهور. عيطات عليا ديك المرا اللي كانت سميتها راضيه، مشيت لعندها باش تقدمني الراجله، حتى هو مسكين كان ظريف ورحب بيا. كنت واخد فكره غلطه على الناس اللي لاباس عليهم وبلي كيكونوا متكبرين وعاجبهم راسهم، ولكن بالعكس هاد الناس تحطهم على الجرح يبرى. بقيت خدام معاهم، وديك البنت زينب كانت ديما كتمشي معايا ملي كنكون غادي عند ابراهيم باش حتى هي تشوفه. انا استغليت الفرصه وبديت كنتقرب منها ونحاول نعرف واش عندها شي حد في حياتها، واش كتحس بشي حاجه من جهه ابراهيم. هو من نهار اللي عرفني خدمت عندهم وهو غادي جاي لعندي للدار وكيوصي فيا. الحب ما يدير، كان عاطيها غير للتفليه ومن بنت البنت، ولكن هذه جابت ليه التمام وطيحاتو على زنافرو. بنت مربيه وما كتصاحبش، وعد التواضع والزين ولا باس عليها، ما تسمعش منها كلمه العيب. بقيت غادي على داك الحال انا وجيهان كنهضروا غير في التليفون منين كتمشي لعندها امي ميلوده، حيت داك الروبيو كان مانعها حتى من التليفون. ما عرفتش علاش داير ليها هادشي كامل، داير السبب اللي خايف على ولدو من الاعداء ديالو. ما علينا، انا كنت صابر وكنضرب تماره باش نجمع الفلوس اللي يقدوني باش نعيش انا وياها.